يا أمة محمد، يا أمة محمد، سيد ولد آدم نبيكم يهان. بسم الله. فالذود عن نبينا أغلى من كل شيء، هو مستقبلنا، هو حياتنا، فهو دنيانا وهو آخرتنا. اليوم نعرف الصادق من الكاذب، نعرف الصادق من الكاذب. ما رأيناك يا حبيب القلوب ويا طبيبها، ولكن يعلم الله تشتاق الأنفس للقياك. محمد رسول الله. فوالله الذي لا إله إلا هو لأنت أحب إلينا من أنفسنا ووالدينا وأهلينا والناس أجمعين. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أشداء على الكفار لا خير فينا إن مرت هذه القضية بسلام. يا عداه كلنا اليوم فداه، واسمعوا نبض قلوب يبلغ الكون صداه. أين صدقنا؟ أين صدق محبتنا؟ أين مواقف أمة المليار؟ لقد أجمع المسلمون على وجوب الانتصار للنبي صلى الله عليه وسلم وبذل الأنفس والأموال فداء له. ما رأيكم لو أن الذي استهزئ به ملك من ملوك العرب رئيس من رؤسائها؟ الجواب معروف. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. طعنونا في سيد ولد آدم، في الذي لولا الله ثم لولاه ما اهتدينا ولا صمنا ولا صلينا. طعنونا في الذي وجدنا ضلالا فهدانا الله به. طعنونا في الذي وجدنا عائلين فأغنانا الله به. طعنونا في الذي وجدنا متناحرين فألف الله بين قلوبنا به. طعنونا في الذي أحب إلينا من أنفسنا ووالدينا وأهلينا وأموالنا والناس أجمعين. كانت الناس حيارى فاستبانوا بهداه، كانت الأفكار أسرى حررتهن يداه. ألا لعنة الله عليهم أجمعين. سببتم رسول الله. أف لدينكم الأيام بيننا يا عباد الصليب. وسنرى من تكون له العاقبة من الذي يضل سعيه في الدنيا والآخرة. ويح قوم خاصموه كيف غابوا عن هداه، كيف نالوا من عزيز زاد مجدا وشداه. اسمع أبناء السادسة عشر أرجل الرجال لمعود ومعاذ قال يا عم أين أبو جهل؟ سمعنا أنه كان يسب النبي صلى الله عليه وسلم. والله لا يفارق سوادنا سوادا، والله لا نجونا إن نجا. فانطلقا إليه كالسهم أدى أرضه قتيلا ورجع للحبيب صلى الله عليه وسلم كل يقول أنا قتلت عدو الله. تسأل التاريخ ينبي كيف أبصرت نداه، بالغ البذل جميعا وانتهى ثم ابتداه، وانتهى ثم ابتداه. فمن لأعداء الله اليوم لبيك يا رسول الله. الخبر ما سيرى أولئك القوم لا ما يسمعون. الشباب والشيب والنساء والأطفال متعطشون للذب عنك وعن عرضك، وسيعلم أولئك أنك تركت رجالا، وسيعلم أولئك أي منقلب ينقلبون. حاربوه يا عداه كلنا اليوم فداه. تسجيلات الهجرة الإسلامية تقدم يا أمة محمد. والله لن يضروك بأبي أنت وأمي، بل طبت وربي حيا وميتا. والله ما ضروا إلا أنفسهم، فلقد آذنهم الله بالحرب. والله ما ضروا إلا أنفسهم، ولكنه امتحان وابتلاء لنا من الله ليختبر محبتنا لك وصدقنا في اتباعك وشجاعتنا في الدفاع عنك. لفضيلة الشيخ خالد الراشد.